السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخباركم إيه؟ كله تمام؟ النهاردة إن شاء الله عندي فكرة عصير، هي فكرة منقولة بس حبيت أعملها معاكم. كلنا نستفاد طبعا من بعض. أول حاجة محتاجة أي عصير. العصير اللي أنا مستخدماه عصير الخوخ، ومحتاجة كمان نعناع، اللي هو عنب، برتقان، ممكن تستبدلي البرتقان بالليمون، ومحتاجة كمان اللي هو الآيس كريم اللي هي النوعية دي. هو طريقته سهلة جدا. كل اللي انا هعمله ان انا فتحت كده غلط، معلش. هفتح الايس كريم كده واصبه كده في الكاسات. فكرة جميلة يا جماعة، بالذات في الحر، كمان تجديد، يعني حاجة بصراحة. أنا شفت الفكرة دي عجبتني ولقيتها مناسبة إنها لينا ولأطفالنا، تبقى حاجة لذيذة. لازم تحصر الحركات دي من الآيس كريم. عندي هنا بقى دلوقتي هبتدي انزل بالعصير كده. العصير ده يا جماعة اسمه غروب الشمس. هو بيدي لون الغروب. صراحة افضل مشروب مع عصير مع الايس كريم اللي هو الفراولة ده بيكون الخوخ. بيدي بصراحة شكل وطعم لذيذ كده. كده شايفين؟ سهل ولذيذ وما اخدش مننا وقت خالص في التحضير.